السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من برنامج تدويزة. الموضوع ديال الحلقه ديالنا هو الحجر في الكلاوي اللي هو ليتيا صغينال. الحجر في الكلاوي هو واحد الحجر كيتكون في الكلاوي ويقدر ينتقل عبر المسالك البوليه، اللي هو عباره عن تراكم مواد اللي كتكون معدنيه في اغلب الاحيان، بحال اوكسالات الكالسيوم، فوسفاتات الكالسيوم او لاسيدوريك اللي كتراكم في الكلاوي، وكيختلف الحجم ديالها على حسب كل حاله. بالنسبه لاسباب تكون الحصى فنقدروا نقسموها لجوج. العوامل اللي خلاتو يتشكل منها عدم شرب كميات وافره من الماء، الاكثار من البروتينات الحيوانيه ومشتقات الحليب، اضافه للمواد المالحه والغنيه بالاوكسالات والبيورين. اما بالنسبه للامراض ففي اغلب الاحيان كتكون نسبه الكالسيوم كميه كبيره في البول، واللي هي اكثر انتشار وكتكون وراثيه، اضافه للامراض المزمنه بحال السكري وارتفاع ضغط الدم اللي كنسميوه الطونسيون. الاعراض كيكون حريق وكيكون قوي في الجناب وفي الظهر، حريق في التبول ويقدر يكون لون البول يرجع غامق او احمر في حاله ما تجرحات المسالك البوليه، الاحساس بضروره التبول بشكل متكرر، وارتفاع في درجه الحراره في حاله ما كان التهاب. الكشف كيكون بسكانر او تلفازه اللي هي ليكوغرافي اللي غتبين البلاصه اللي كيكون فيها الحصى والحجم ديالها. بالنسبه للعلاج فكيتعلق بالحجم ديال الحجره، وفي حالة ما كانت صغيرة وما كتجاوز 5 ملم فتقدر تحيد للراسها، او باستعمال لي زونتي سباسموتيك اللي تقدر توسع الحليب اللي هو لوغيتر او لي زونتي انفلاماتوار. اما في الحالات الاخرى فكنستعملوا لوغيتروسكوبي اللي كتستعمل في اغلب الحالات، حيت كندخلوا واحد التيو مع كاميرا في المسالك البوليه حتى نوصلوا للكلاوي باش يقلب على هذا الحجر وكتم الازاله ديالو، او لا ليتيوتريبسي اللي كتستعمل بالليزر اللي ما كتستدعي لا فتح ولا حتى عمليه، غير موجات كتفتت هذا الحجر. اما في حاله ما كان الحجم ديال الحجر كبير فكتم الجراحه عن طريق واحد النفخوسكوب كيدخل من واحد الفتحه صغيره في الظهر، ولا كان الحجم كبير بزاف فيقدر نعاونو باستعمال الليزر. واحد الملاحظه، شرب الماء بكميه كبيره كافي باش يحيي الحجر، ولكن في حاله بلا ما كانش الحريق، حيت لا كان الوجع ما خاص الشرب ديال الماء، حيت الحجر كيكون ساد المسالك البوليه، يعني الماء غيزيد من الحريق. وفي الاخير وبالنسبه للوقايه فخاص شرب الماء على الاقل 2 لتر في النهار، وعدم الاكثار من اللحوم والمواد المالحه بالاخص. ولا عجبتك الفيديو ما تنساش تخلي واحد لايك ودير سبسكرايب في القناه باش يوصلك الجديد.